السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. يحدث في مصر فقط. الشرفاء والأطهار والمخلصين في السجون أو خارج البلاد، والعصابة على كراسي الحكم. يحدث في مصر فقط. الذنب الصهيوني بيتوعد من ينشرون الحقيقة للناس. واي حد تاني بقى يتكلم في القنوات التلفزيونيه بره دول يقولوا علينا ولا بتاع، لا مؤاخذه، والله كله هيتحاسب، كله هيتحاسب، والله كله هيتحاسب. اللي بيزمر ما بيخبيش دقنه، مثل عارفينه من زمان. لم أكن مبالغا لما قلت لك من البداية إن كل اللي بيحصل في الشرق كان انقلابا مكتمل الأركان، ولما ربنا نجانا بفضله أصبح التهديد علنا وسافرا من العميل الصهيوني. وترفع راسك وتتساءل، المجرم بيتوعد من يفضحوه، المذنب يهدد من عروه. على ماذا سنحاسب؟ على أرض بعناها، أو مياه فرطنا فيها، أو حدود بحرية تنازلنا عنها، أو غاز اديناه للصهاينة ورجعنا اشتريناه منهم بأغلى الأسعار؟ هنتحاسب على إيه؟ على جنيه ضيعناه وأصبح ما يساويش بصلة؟ ما يساويش بصلة فعلا لا قولا. على ماذا سنحاسب؟ على مواطن غلبان سحقناه، وبلد أفقرناه، وستر للغلابة نزعناه. على ماذا سنحاسب؟ عن بني آدمين قتلناهم، ولا هنحاسب عن مواطنين سجناهم وآلاف أخفيناهم قسريا؟ عن ماذا سنحاسب؟ عن أهلنا اللي مش قاعدين في بيوتهم، عن بلاد دمر نسيجها الاجتماعي ومواطنين وعائلات مزقناهم، وبعدين نروح نعمل إعلان نصرف عليه ملايين يتكلم عن الجار اللي لازم يسأل عن جاره أيها الفجرة. على الباغي ستدور الدوائر، وسيحاسب العملاء يوما قريبا، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. الله غالب. النهارده قرار جديد لسحق الشعب، زيادة أسعار تذاكر المترو 700%. على البث المباشر محمد سلامة، تكلفة مشوار لأسرة مكونة من 5 أفراد من حلوان للمعادي في المترو الغلابة 70 جنيه. الله غالب. تذاكر زادت في سنة وشهرين 7 أضعاف. 7 أضعاف. رقم تاريخي جديد وحقير يضاف للعميل الصهيوني ونظامه المصر على تركيع مصر بكل الأشكال. النهارده ناس كتيرة قررت تخش المترو بدون تذاكر في حلوان على سبيل المثال. في المعادي كمان الناس دخلت من غير تذاكر. الصرخات كانت في كل مكان. الست دي في السيدة زينب، اسمع قالت ايه؟ بعتلي ان اسماء عبد الحميد اتقبض عليها واقفة في يافطة في محطة السادات مكتوب عليها بكل حنية: انت يا سيسي عليك اللوم، ليه الغلا في شهر الصوم؟ محتجزة بقالها ساعتين في محطة السادات. طبعا القبض عشوائي على المواطنين عشان التخويف، عشان الرعب. قسما بالله ربع هبة تسقط العصابة عن بكرة أبيها. انتوا متكبلين بالخوف والرعب، دي السلاسل اللي ماسكة رجليكم. المرج كمان اقتحموا المحطات. قسما بالله 10 مشاهد من دي كل العصابة هتقلع البدل نفس مشهد 25 يناير هتقلع البدل وتقطع البطايق. قسما بالله ولا حد يقدر يقول للناس حاجة. هبقى اوريك بعد شوية المتحدث باسم المترو لما ادى للناس بمنتهى الغباء، اضطراب شديد جدا طبعا، ادى للناس بمنتهى الغباء القصة اللي يعالجوا بيها. بيقول لك طب هم دخلوا كده يخرجوا ازاي، وهو اللي قدم الإجابة. اسماء اللي بقول لكم اسماء عبد الحميد اللي اتقبض عليها او اللي محتجزه في محطه السادات، هي دي اللي ماسكه اليافطه دي. بص هي اللي ماسكه اليافطه دي. اسماء اللي ب100 راجل دي معتقله دلوقتي. اللي يضايقك اللي هو شوف الناس العبيد اللي الخوف مكبلهم، العبيد اللي العسكر قدر يوصلهم لهذه المرحلة. شوف هي بتموت وبتعمل
عبد، رغم ان احنا لو اتجمع الناس مش هيقدر حاجه، مش هيقدر يعمل حاجه. قوتكم في تجمعكم. مواطنين النهارده وقفوا المترو وما كانوش راضيين انه يطلع يتحرك من اساسه. الموضوع وصل ان كان في واحد حاولوا يقبضوا عليه، بيقبضوا على الناس شويه عشان يخوف الباقيين. فلما فلت من ايديهم راح حاول ينتحر على قضبان المترو. حاولوا يقبضوا عليه، زوغ، راح ينتحر، الناس قدرت ترجعه. راحت الشرطه عايزه تقبض عليه تاني، والظابط يقول له بس تعالى لي اعمل لك حاجه. اللي منعه انه يقبض عليه بعد الله عز وجل الناس، عشان تعرف قوه الناس. الصوره اللي دايما برسمها لك الناس اللي واقفه ان الاسد مش عارف قوته، هم الناس اللي منعت الضباط ان يقبضوا عليه المره الثانيه. المناوشات كانت شغاله في محطه المترو بشكل كبير جدا، وحصل قلق كبير جدا في المحطات. مش هنمشي. بص استاذ معتز، الناس لم تعترض حمدي على زياده رواتب الشرطه والجيش والقضاء 7 مرات. ابتلاهم الله بزياده تذكره المترو 7 اضعاف، هذه بتلك. هذا النظام ربنا نزع التوفيق منه ونزع منه الحكمه، لعل سقوطه يكون قريبا. ان الله لا يصلح عمل المفسدين. في بنت حاولت بتصور فالعصابه حاولت تقبض عليها، الناس حمتها بعد ربنا برضه. سامح، انا من الاسماعيليه مرتبي 2000 جنيه، بركب من الاسماعيليه للمرج ب 20 جنيه، مترو ب 7 جنيه وميكروباص ب 4 جنيه، يبقوا 31 جنيه عشان يروح الشغل، ورجوع زيهم يبقى بيدفع 62 جنيه في 26 يوم 1600 جنيه. هو بيقبض 2000 جنيه مواصلاته بس ب 1600 جنيه عشان يشتغل. هاكل انا وعيالي الخمسه بكام؟ ابني نفسي اجيب له فانوس، طب اجيب عيش ولا غموس ولا اجيب فانوس؟ ربنا معاك. حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. انتوا شتمتوا في البلد واللي ماسكها عشان المواصلات زادت 5 جنيه، واحنا شتمنا في اللي ماسكها، دي رساله يا جماعه محمد، واحنا شتمنا في اللي ماسكها عشان ناس ماتت وما تستحقش تموت وما تحققتش مطالبهم. حتى انتوا قيمتكم 5 جنيه واحنا قيمتنا ناس ماتت ظلم. ما تتحسبش كده يا صاحبي، ما تتحسبش كده. المشهد كان النهارده مفاجئ، بجد مفاجئ. كان في صمت كبير جدا من ساعه تيران وصنافير، ساعه الهجمه اللي حصلت وقت تيران في الصنافير. النهارده المشهد كان مفاجئ للجميع، دي معلومه مؤكده. واحد كان بيقول لك ما انتوا اللي قاعد ماسك الستات اللي في عند عربيه الستات، ما انتوا اللي انتخبتوه. الصراخات كانت من القلب، الصراخات كانت شديده في كل مكان. شاب مصري كان عنده امتحان، ده كان صوته. شوف قال لك وتواصوا بالخير، ها قال له صورش يا ابني، صورش، دول ولاد كلب يجي ياخدوك. كل عارف انه عصابه بيحكم هذه البلاد، عصابه سعرانه، عصابه سعرانه. صورش يا ابني. تانية، شوف الفرق. يعني لا املك غير ان اقارن بالام الفلسطينيه وهي بتزق العيال والام المصريه. بلاش يا محمد، مش عايزه صدمه يا محمد. فرق، يعني فرق بين الاحرار. عشان كده بقول لك فلسطين وفي القلب منها غزه هي المنطقه الحره، فرق بين ارض العبوديه. ما جابش مصر ورا النبي يا محمد، امشي جوه الحيطه يا محمد، ما تعملش يا محمد. ما جابش مصر غير كده، ما جابش دخه وخليها ركعت ونامت على وشها غير كده. الدوله استخدمت الامن في الاعتداء على المواطنين والقبض العشوائي عليهم عشان تخوف الناس. حاجه يعني بيقبض على راجل تاني، على ولد بيقول له الحكم بالرعب. هو قصده انه يقبض على اي حد، ويقصده انه يقبض على الناس اللي ما تعملتش اي حاجه، الجبنه، عشان
يبين قد ايه هو بيحكم بالرعب. انت عندك عصابه مكونه من 30 واحد في وسط شعب عدده 30,000. ازاي ال 30 دول ينيموا الشعب دول زي النسوان؟ بالخوف مش بالقبض. هو ما يقدرش يقبض على البلد ولا ربع البلد ولا عش البلد ولا 1 على 1000 من البلد، ان هو بيخوف البلد. والبلد دي بقول لك ربع قومه هيلبسوا قمصان نوم قسما بالله المره دي، مش هيقلع، هيلبسوا قمصان. المره اللي فاتت قطعوا البطايق ومشوا بالهدوم الداخليه وخدوا جلابيات الفوعليه لبسوها. المره دي هيلبسوا قمصان نوم. بس الشعب ده يتحرك، قال له مش انت الراجل، تعالى بقى. هو قصده يخوفك يرعبك، بيقبض على الواحد 2 كده في المحطه عشان يدي رساله الباقيين. عصابه الضباع دي طريقتها، دي طريقتها. حتى وهي بتطارد، حتى في الغابه، حتى في الغابه الحقيقيه مش الغابه المجازيه، لما تيجي بتطارد قطيع من الحيوانات بتبقى عامله كده، اللي هو التخويف، اللي هي تقف على حد صغير وتحاول تعمل في الطريق تكعبل حد، تعمل تخويف، انه يعتمد على الخوف. الحيوان بيقع بالخوف. استمرت او اتكررت المشاهد دي، لكنها ما كانش ليها محل من الاعراب على غضبة الشعب النهارده. شوف اشباه الرجال اللي واقفين جنبه دول، بس لو وقفوا ربع وقف 20 30 راجل اللي جنب الراجل اتاخد منهم، كل دول هيعملوا بيبي على روح الامن ده. الناس واقفه، لما يتاخد منهم راجل كده يبقوا اشباه رجال مش رجال. اعرف انك الخوف قام باخصائك، لا مؤاخذه. اعرف ان الخوف قام باخصائك. استاذ معتز، انا لسه جايه من المترو السادات، محطه السادات حالا، ما بيطلعوش حد من المترو للميدان، فاتحين المحطه في اتجاه الجيزه بس، وموقفين العساكر بلبس مدني عاملين سلسله قدام المكن. اعرض من فضلك، اعرض الفيديو ده، خلي بالك من الالفاظ. حاضر. يا معتز، عليكم بالثوره ولا شيء من الثوره، انا اخوكم من ليبيا. بنقول اضراب مدني وعصيان، اللي هو مفيش امن من كده بقى. بس الناس تتفق، لو الناس اتفق قسما بالله العصابه هتركع وسيسلم على طبق من ذهب. اللي فرط في الارض والعرض وفرط في كرامه الناس وسحق الشعب، بس الشعب ما يعرفش قوته. استاذ معتز، لو الوضع فضل كده لبكره هيفجروا محطه مترو ويتقال الاخوان عشان يلم الدور. اذا الشعب افلت الفرصه لا يلوم الا نفسه حقيقه. وده العصابه لازم تعمل كده، لازم تعمل عمليه ارهابيه، لازم تعمل قصه، لازم تعمل حكايه. بقول لابويا كله مهتم وبيتكلم عن النت، بيقول لي شتم النت وقال لي اللي في الشارع دول واللي بيطحنوا في قلب الحادث هم دول اللي غيروا مش اللي على النت. طب ما هو انا شايف انه كلامه صحيح. رغم صرخات الناس، المتحدث باسم المترو طلع يبرر الموضوع، قول لنا يا جماعه احنا يعني مهدنا لكم، ليه بتعملوا كده؟ احنا فرشنا لكم، عملناها يعني استخدمنا معاكم بعض الملينات، ما خليناش الخابور كده زحط بحط. ليه بتعملوا كده يا كتاكيت؟ يا جماعه ازاي احنا مهدنا لكم؟ بقول لك استخدمنا ملينات. طلع كمان يهدد الناس اللي دخلوا بالعافيه من غير ما يدفعوا، بس بغباء اللي خلفوه ادالهم الروشته من اللي هو راكب فيها بدون تذكره، هيطلع من المكنه ازاي؟ بص بقى، هو بيقول لك ايه؟ طب انتوا عديتوا من المحطات عشان انتوا شويه ناس مع بعض. طيب لما تيجي تنزل بقى هتبقى لوحدك، هتعدي ازاي؟ فهو في ثنايا كلامه، ما اقول لك الغباء جند من جنود الله، ادى الحكايه اللي الناس ما كانتش لاقيه لها حكايه. يعني الناس دلوقتي بداوا حكايه، بيقول لك في ابلكيشن، مش عارف ده اتطبق فعلا ولا اشاعه، انه تبدل التذاكر. ورغم ان الابلكيشن ده انا شايف ان ده اداء زي اداء بالظبط لما المجاري بتضرب في الشارع، ربنا يعز خاطركم، والناس تحط طوب، اللي هو متخيل انه بدون واجهه، بدون فعل حقيقي، ما ينفعش. المهم قال لك ايه؟ قال لك طب هتطلع ازاي؟ بس الناس بقى لو هي اللي بيدخلوا المحطه زرفانه وجماعات من غير ما يدفعوا، كل 6 7 يعرفوا كل فين نازل فين، يعني يبقى في 7 نازلين هنا يعرفوا بعض، 10 نازلين هنا، 20 هنا، فلما ينزلوا جماعات يعدوا جماعات برضه.
فاهمني؟ هو بيقول لك انت بتخش جماعه واحنا ما بنكلمكش. ماشي، هتخرج فردي فهننفخك. انت تخش جماعه وتخرج جماعه. وده فضل الدخول جماعه. يعني غير فضل طبعا صلاه الجماعه. يا بلد، يا بلد. يا جماعه حاولوا توجهوا رسائل يعني اعرف اقراها في يا ريت زمايلي كمان في ناس بتبعت فيديوهات كتيره قوي، اتمنى ان هم ياخدوا بالهم منها. الناس كتيره قاعده تبعت فيديوهات، بشكركم جدا وتفاعل كبير جدا. وكأن محمد بكده هينجو من العسكر، ده بيرد على الام مش عايزه صدمات يا محمد، مش عايزه صدمات يا محمد، وكأن محمد كده هينجو من العسكر. وده حقيقه، هو محمد نجا في اللقطه دي. بكره هيصطادوا العسكر، بعد بكره هيصطادوا العسكر، بعد هيصطادوا العسكر. كل الحكايه يا ام محمد انك حكمت انك انت تعيشي في رعب انت ومحمد واولاد محمد. بس انما عصابه العسكر لم ينجو منها احد، حتى اقرب خدامها. اماني ويوسف الحسيني وقفوا برامجهم، افتكرت لما كانوا جايبين الاون تي في حصلوا معتز عبد الفتاح وعمرو اديب. في اكتر من اماني؟ في دي بص، عارف انت الخدامه اللي تجيبها عشان تنظف البيت مقابل 100 جنيه مثلا. فانت فتقوم بقى ايه، هي منظفه البيت وعامله الطبيخ وكاويه الهدوم وبتاع وكذا بال100 جنيه، هي دي اماني بالنسبه للنظام. هو برنامجها قالت لك اصل النظام مش عايز بعد كده برامج سياسيه، هو هيكتفي بنشرات الاخبار. على ذكر الشغالات عايز اقول لكم نصيحه وابدا بيها بنفسي، الناس اللي بيساعدوكم في البيوت ربنا يعز الجميع. هؤلاء الناس لما تيجي تكتب بالله عليك يا جماعه اعتبروها صدقه. لما تكتب اسمهم تسيفهم في الموبايل عندك، ما تكتبش فلانه الشغاله، رجاء بالله عليك، حاجه بقرش كده على الجنب يعني. ما تكتبش فلانه الشغاله. ليه؟ لان بقى في برنامج اسمه ترو كولر، والناس دي لهم اولاد وممكن ما يكونوش قايلين لاولادهم انهم بيشتغلوا في بيوت ولا كذا ولا عارفين وكذا. ممكن واحد يعاير واحد تاني بامه برقمها ان هو شاف فيطلع ما انت الترو كولر ده بيطلع بايه؟ باسمك اللي غيرك مسيفك بايه؟ فانت يطلع قدام ناس تانيه ان مامته، ويبداوا الولاد يدمروا نفسيه الولد ولا البنت ولا اي حاجه. فجدوا صيغه انسانيه. بالله عليكم في هذه الايام داخلين على ايام مباركه وايام مفترجه، ما تكتبوش فلان الشغاله ولا بتاعه التنظيف، لا، اكتب مثلا فايزه من طرف ابو احمد مثلا فايزه. اختاروا صيغه مناسبه، بلاش اكتب الشغاله وكده، بلاش تكتبوا الجمله دي. بالله عليكم حافظوا على نفسيه البعض، دي اعتبروها صدقه مستتره. انا بس يعني افتكرت على ذكر اماني، يعني على ذكر الشغالات. المواطن المصري عندما يعترض على زيادة الأسعار تذكره الحكومة دائما بالدول المتقدمة وأن هذه الأسعار العالمية. وعندما يطالب نفس المواطن بحقوق